نور الهواجس بالله يا قلم قول حاضر واستعدي في وقت إخراج الأبيات الأصيلة. مع حضور الهواجس بالله يا قلم قول حاضر واستعدي في وقت إخراج الأبيات الأصيلة. حين أوصف بلادي باستقبال زاهر يعجز لساني في وصف قصة طويلة، صعب أني أسجل ما في الملفات والدفاتر. هذه أصاب الغالية صعب من يحكي تفاصيله، كل يعرف صاب ولا في أحد ناكر. صح الله لسان من وصفها وتسلم أناميله، في بناء الخير تكاتفنا واجتمع كل شاطر، نفزع فزع جسد واحد والدعم ناتيبه. حان وقت الوفاء بالعهود يا كل تاجر، بعد العلن حان السداد ويتم تسجيله. ربي عطاك الرزق من أجل أن تبادر، سارع وخليك سباق وترك البخل والحيلة. يكفي تزرع بنفسك جميع المعابر، يوم تلقى الله وانت رافع للحمولة الثقيلة. ما فائدة ربح في الدنيا وفي الآخرة وانت خاسر، يوم تلقى الله ورجعتك للحياة مستحيلة. يكفي تزرع بنفسك جميع المعابر، يوم تلقى الله وانت رافع للحمولة الثقيلة. ما فائدة ربح الدنيا وفي الآخرة وانت خاسر، يوم تلقى الله ورجعتك للحياة مستحيلة. من كان نفسه بمثل هذه الصفة بهمان فاخر، يخسى بما يفعل الخير ويده بخيلة. يهنا من قدم الأرض وكان أول مبادر، أنا أشهد أنه كف بين الناس سوى قبيلة. يهنا من قدم الأرض وكان أول مبادر، أنا أشهد أنه كف بين الناس سوى قبيلة. أنتم نشامى وصابا ليوث الكواسر، والشكر لمن قدم بما قد جمع بالحصيلة. المغترب عينه على بلاده والقلب صابر، مشتاق يرجع لأرضه بعشرته فيها طويلة. يقول يهنا كل من فيها ويهنا كل زائر، يقول يهنا كل من فيها ويهنا كل زائر. شوقي شوق السحاب فوق البلاد الجميلة، والقلب هاج وصار كالبحر عاصف تطلق من مواجهه في كل ساحل قد هد سيله. قد قام بإصلاح الطريق من أجل المسافر، من أجل نجاح الطريق دائما يدعي الله ويرتجي له. قد قدم كل جهده وماله في طريق الخير ساير، يعمل بإصلاح الطريق في سبيل الله ربي وكيله. قد قدم كل جهده وماله في طريق الخير ساير، يعمل بإصلاح الطريق في سبيل الله ربي وكيله. قد راحت جبال بقوة الله القاهر، كلا دعم بفعل الخير هبت رجاجيله. شكرا لمن لبى النداء وقال حاضر، منذ انطلاقة المشروع نارا تشب الفتيلة. قد راحت جبال بقوة